السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معاكم الدكتور علي الهادي. في الفيديو ده هنتكلم عن حاجة مشهورة جدا ألا وهي الكحة. هنعرف ايه أسبابها وازاي نعالجها وكمان الأسماء التجارية اللي موجودة في الصيدلية منها. تابعونا. ما سألتش نفسك قبل كده يعني ايه كحة؟ دي وسيلة دفاعية بيحاول فيها الجسم ان هو ينظف مجرى الهواء من اي شيء غريب. وقبل ما تبدأ تعالج الكحة لازم تسأل العيان سؤالين. اول سؤال هنسأله الكحة بقالها قد ايه، علشان نعرف اذا كانت اكيوت ولا كرونيك، حادة ولا مزمنة. الاكيوت بتبقى اقل من 3 اسابيع، انما المزمنة بتبقى اكتر من 8 اسابيع، واللي ما بينهم دول بنسميها ما بين البنين او سب اكيوت. واشهر سبب للاكيوت هو الانفكشن عموما. واشهر اسباب الكرونيك رقم 1 البوست نيزل ديسشارج، الحاجات اللي هي بتنزل في النيزوفارنكس من ورا، ده بيكون سببها الحساسية غالبا، بيكون في احمرار ويجي العيان يقولك يا دكتور انا كل شوية بحس بحاجة في زوري من ورا، هو ده اللي مسببة للكحة. تاني حاجة الناس اللي هي بتدخن او عندها حساسية صدر، الناس ديت بتبقى الحاجات اللي هي بتعمل لها حساسية ديت بتعمل اريتيشن للكف وتعمل كحة. تالت حاجة الجيرد او الجاسترو اسوفوجيال ريفلكس ديزيز او ارتجاع المريء، ده المريض فيه بتلاقي عنده ارتجاع في الحمض بتاع المعدة في الفرنكس عنده هنا، فبيسبب له كحة. يبقى الاكيوت اشهر سبب ليه هو الانفكشن وخصوصا الفيرال انفكشن. الكرونيك اشهر اسبابها البوست نيزل ديسشارج والازمة والسي او بي دي، ورقم 3 الجرد. تاني سؤال هتسأله للعيان وهو هل الكحة اللي عنده دراي ناشفة ولا برودكتيف او ويت ببلغم، علشان ده اللي هيحدد العلاج. وانت بتعالج لازم اول حاجة تبحث عن السبب، ايه هو سبب الكحة اللي احنا عرضناها في الاول دي، علشان ده هيبقى هو السبيسيفيك تريتمنت، هو ده العلاج الاساسي، ان انت لو عالجت السبب الكحة هتروح. تاني حاجة انت بقى بتدي نون سبيسيفيك او حاجة تعالج الكحة مؤقتا سيمتوماتيك، وهو ده اللي هنتكلم عليه في الفيديو. اول حاجة الانتي تاسيف، ودي حاجة بتوقف الكاف ريفلكس سواء كان سنترال في المخ او بريفرال في الريسبتورز اللي موجودة في البرونكاي، بتمنع الكحة ان هي تحصل. وديت بنستخدمها في الكحة الناشفة بس، لان مش طبيعي ان احنا عندنا بلغم جوه ان احنا نكتمه، ديت بتكتم الكحة لو سببها حساسية او سببها كحة ناشفة عموما. تاني حاجة الميوكوليتيك او مذيب البلغم، دي ادوية بتكسر البلغم لجزيئات صغيرة وبتزود فيها كمية المية علشان العيان يقدر يطردها بسهولة وما يحسش ان في حاجة مضايقاه. تالت حاجة الاكسبكتورانت او طارد البلغم، وده اشهر حاجة فيه هي مادة الجوافينيزين، ديت بتزود كمية البلغم اللي موجود وبالتالي يسهل خروجه. فطبعا العيان لو جه وقالك انا عندي كحة ناشفة فانت هتديله الانتي تاسيف، حاجة من الانتي تاسيف. لو جه وقالك انا عندي كحة ببلغم فانت هتديله حاجة تدوب البلغم دي وحاجة تساعد على اخراجه. ومش طبيعي ان انت تدي الاتنين مع بعض، لان الاتنين بيعكسوا شغل بعض، واحد بيوقف الكحة اللي هو الانتي تاسيف والتاني بيحاول يزود كمية البلغم اللي بتطلع. بس اول ما البلغم ده كله بيطلع العيان بيرتاح. هنبتدي اول حاجة بالانتي تاسيف، الحاجات اللي هي بتوقف الكحة. في منها ادوية كيميكال بتشتغل ان هي توقف الكاف ريفلكس سواء كان سنترال او بريفرال، وفي منها اعشاب. افضل حاجه عندنا ماده الدروبروبيزين، ودي موجوده في توسي ستوب واوميجا كاف. توسي ستوب واوميجا كاف. عندك ليفو دروبروبيزين. بعد كده النوتيسيل ماده الكلوبيراستين، ده كويس جدا برضو بيشتغل سنترال وبريفرال. عندنا بعد كده بيكتي برو. عندنا بعد كده سيلجون اقراص، وفي منه كمان نقط وفي منه البوس. سيرينول. الادويه دي كلها غالبا بتتاخد معلقه كبيره 3 مرات في اليوم. توسي ستوب، اوميجا كاف، نوتيسيل، بيكتي برو، سيلجون، سيرينول. يبقى كده الانتي تاسيف عندنا اول حاجه التوسي ستوب
انتي تصف، توسي ستوب من اسمه. بعد كده NOB نوتيسيل اوميجا بريس بيكتب برو، نوتيسيل اوميجا بريس بيكتب برو. واتنين بحرف الاس او السي سيلجون اند سيلينول، سيلجون سيلينول. بعد كده ندخل على الحاجات الاعشاب اللي هي غالبا للكحه الناشفه. جوافه، جوافه، جوافيليكس، جوافه، جوافيليكس. بنتاميكس بلسم، بنتاميكس بلسم. نورماس رويال تيليو، نورماس ورويال تيليو. دي حاجات عباره عن جوافه وتيليو، دي حاجات للكحه الناشفه اعشاب. جوافه جوافيليكس، بنتاميكس بلسم، نورماس رويال تيليو، نورماس رويال تيليو. جوافه، جوافيليكس، بنتاميكس، بلسم، نورماس تيليو. ندخل بقى على علاج الكحه ببلغم. عندنا الميوكوليتكس. اول حاجه عندنا هو الاسيتايل سيستين، ده بيبقى عباره عن SH جروب بيروح يدي هيدروجين هنا وهيدروجين هنا، فيبدا يفك البلغم من بعضه، يفك الروابط اللي ما بين البلغم فيخليه صغير ويقدر يطلع بسهوله. اسيتايل سيستين في منه تركيز 200 وتركيز 600. فلوميسيل، اسيتايل سيستين، فلوميسيل، ميوكو بريف، ويندي، ميوكو بريف، ويندي. اسيتايل سيستين، فلوميسيل، ميوكو بريف، ويندي. عندنا تاني مادة وهي الإيرودوستين، دي بالظبط زي الأستايل سيستين في شغلها، بتدي هيدروجين هنا وهيدروجين هنا، وهي حاجة كويسة جدا برشحها بشدة. ميوكو تك 150 و300. عندنا تالت مادة وهي مادة البروم هيكسين، ودي موجودة في أدوية زي الميوكوفيلين كده. وآخر مادة معانا مذيبة للبلغم وهي مادة الأمبروكسول، دي بتزود السيرفاكتنت اللي موجود في اللنج، وبالتالي بتمنع الميوكس او البلغم ان هو يلزق فبيخرج بسهوله، ودي كويسه جدا واحسن حاجه للاطفال. عندنا امبروكسول في منه دواء شرب وفي منه نقط للاطفال. عندنا بعد كده برونكو برو، برونكو برو، ميوكو سولفان، ميوكو سولفان، وميوكو SR. ماده الامبروكسول بتزود السيرفاكتنت، امبروكسول، برونكو برو، AB امبروكسول، برونكو برو. بعد كده 2 ميوكو، ميوكو سولفان وميوكو SR، ميوكو سولفان وميوكو SR. يبقى مادة الأستايل سيستين 200 و600، فلوميسيل، ميوكو بريف، ويندي. عندنا ميوكو تك، مادة الإردوستين. عندنا الميوكوفيلين، في مادة البرومهكسين، وفي مادة البيبرازين موسع للشعب الهوائية. بعد كده مادة الأمبروكسول عندنا في نقط للرضع وفي دواء شرب للأطفال. برونكو برو، ميوكو سولفان وميوكو SR، ميوكو سولفان وميوكو SR. كده خلصنا كل الحاجات اللي هي مذيبة للبلغم. ندخل بقى على الحاجات اللي هي اكسبكتورانت، طارد للبلغم. عندنا اول حاجة اولفنت، قلنا احسن حاجة كطارد للبلغم هو مادة الجوافينيزين. اولفنت مذيب وطارد وموسع للشعب الهوائية. برونكوفين زيه بالظبط، اولفنت برونكوفين، AB اولفنت برونكوفين. جيسيمول، جيسيمول ده في مادة الباراسيتامول وفي جوافينيزين، يعني ده بينفع كويس للست الحامل. اوبليكس، اوبليكس، توسكان، توسكان ده في الجوافينيزين وفي انتي هيستامينيك وحاجات للدراي كاف، فهو يعني هو تقريبا بيشتغل الاتنين، مش عارف ازاي، بس هو بيستخدم غالبا يعني للناس اللي هم عندهم COPD. اي حد بيدخن وبيشرب سجاير كتير بيبقى كويس ليه، هو بيشتغل كطارد للبلغم يعني. فينتو كاف في منه بسكر وفي منه خالي من السكر علشان الناس اللي هم عندهم السكر. التراسولف مذيب وطارد للبلغم. اولفنت برونكوفين، اولفنت برونكوفين. جيسيمول اوبليكس، جيسيمول اوبليكس. توسكان فينتو كاف، توسكان فينتو كاف. التراسولف. ندخل بعد كده على الحاجات الاعشاب اللي هي بتعالج الويت كاف او الكحه ببلغم. عندنا عيله الايفي، ودي حاجه كويسه جدا للكحه ببلغم. ايفي برونت، ايفي بان، ايفي برونت، ايفي بان، ايفي برونت، ايفي بان. ايفيروس بان، بيبوس بان، ايفيروس بان، بيبوس بان. سانسو برونش برونشيكم، سانسو برونش برونشيكم. ايفي برونت، ايفي بان، ايفيروس بان، بيبوس بان. بعد كده سانسو برونش وبرونشيكم، سانسو برونش برونشيكم. ادا ايفي برونت، ايفي بان،
إيفروسبان، بيبوسبان، سانسوبرونش، برونشيكا. وبالتالي كده يا دكاترة كل اللي أخدناه في الفيديو ده هو يعني إيه كحة. بعد كده عرفنا أسبابها، بعد كده عرفنا أنواعها. قلنا في كحة ناشفة وكحة ببلغم. الكحة الناشفة دي قلنا العلاج بتاعها إما حاجات كيميائية بتنهبت الكاف ريفلكس أو أعشاب. بعد كده الكحة ببلغم قلنا في مذيب البلغم وفي طارد البلغم. وقلنا كمان الأعشاب اللي هي بتشتغل على الكحة ببلغم. وقلنا أحسن حاجة للكحة الناشفة هي مادة الليفودروبروبيزين، وعند الحوامل الجوافة أو الجيسيمول. وقلنا أفضل حاجة في الكحة ببلغم هي الحاجات اللي فيها الإيفي ليفز. ولو حد عنده أي سؤال أو استفسار يكتبه لنا سواء في كومنت هنا أو على الجروب بتاعنا. ولو أنت مش في الجروب بتاعنا على الفيس فهتلاقي اللينك بتاعه في الديسكريبشن. ولو عجبك الفيديو يا ريت تشيره وتعمل لايك علشان يوصل لكل الناس. أشكركم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.